بسبب أصدقاء السوء ولعبة الدنبلة خسرت 100,000 دولار. أنا اسمي طه، تعالوا عرفوا تفاصيل قصتي. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ إن شاء الله الكل بخير. شو تسوي؟ اضافوا لايك والانستغرام ما تحط عندكم هنا. أتمنى تطبون تضيفون وعدة قصة عدة شي يدز لي إياها وأنا بالخدمة. وصلوا على النبي وخلنا نبدأ تفاصيل قصتنا المشوقة. السلام عليكم. ما بقى على حالي حال من عندي 100,000 دولار إلى أن أني مطلوب 75,000 دولار. أنا هنا ما أعرف شنو اللي أسوي، وانقلبت لكل الشارع ولكل الناس، وقمت أتهزم أروح منا وأجي منا، إلى أن ما بطلت هاي الشغلة والحمد لله والشكر. وعرفت هذا كان يريد يوقعني ونجح، ووقعني ورجعني لتحت الصفر. يعني ما بقى عندي أي شيء، إلى أن ما رجعت عامل أشتغل بالمحلات، أشتغل ويا العمال مالتي صاروا أصحاب محلات، قمت أشتغل وياهم عامل. المغزى من قصتي أريدكم تتعظون تختارون الأصدقاء الصح، لأن أصدقاء السوء موجودين بكل مكان. مو كل من يصفق لك ترقص له. أني كنت من أوائل التجار بالعراق وأسرع التجار بالعراق، وأنا حاليا عامل عد الصانع كان مالتي. فأتمنى تتعظون وتحسبون للدينار اللي يطب بجيبكم. الفرصة تجي مرة واحدة بعد ما تنعاد، واني بعد عد ما تنعاد. اللي هنا شباب وصينات القصة. شاتكم قصة عجبتكم؟ هاي قصة لازم تخلوها ببالكم وتفتهمون من عندها كل الزين، وتحسبون للدينار اللي يطب لكم وتثقون بأي شخص. اتمنى القصة عجبتكم. شباب تنسوا باضافة واللايك والانستغرام ما تحط عندكم هنا. اتمنى تطبون تضيفوني واني بالخدمة. وهاي سلسلة جديدة موجودة بقناة اليوتيوب، اتمنى تدعموها وتنشروها بكل مكان. في مال الله.